فاميلا، كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. حنا دابا يلاه خرجنا من عند la gendarmerie، درنا المحضر ديالنا. المهم procédure القانونية راه غادا مزيان. بالنسبة للفيلم كيفاش طرا، انا نبدا لكم من الاول. وصلنا مع 5 العشية لمدينة العريش، وشكرا بزاف للجمهور ديال العريش والناس ديال العريش كاملين على الترحيب ديالهم. ما عليناش، مشينا درنا les balances، après مشينا l'hôtel باش ناكلو، ندوشو الى اخره، ونستعدو ان شاء الله لل show. فاذا بينا كناكلو، انا جاي déjà مريض، البارح كاينه شوية سخانه وداك الشيء، يمكن البرد ديال ال climatiseur وداك الشيء، كنت شوية مريض. فاستدعيت السيد اللي خدام تما في ال restaurant، قال لي راه نصيفطوك عند الممرضة تدق لك شي برا باش تهبط لك الحرارة ديالك باش تكون مزيان في ال show ديالك الى اخره. لحد الان كلشي مزيان. كنا جالسين كناكلو، فاذا بيا نضت انا وال serveur باش يوريني الممرضة فين كاينه ونمشي عندها. عقلوا معايا الاحداث مزيان باش نمشيو بالتسلسل باش يكون كلشي واضح. خليت الدراري صحابي حموده وحمزة المصور، كريم لوكيلي ووليد كيقصيو في ال restaurant، وانا مشيت انا وسميتو ال serveur ولا السيد اللي كان كي سميتو يجيب لينا داكشي اللي بغينا الى اخره باش يوريني الممرضه. غادي في الطريق حدا ال piscine ديال l'hôtel، حتى كنسمع واحد الصوت ما غريبش عليا. درت لقيت واحد، المهم واحد الماشي راجل بيضق دايرين بيه واحد خمسة البياض اخرين، كلهم ماشي رجال، رعاوين بمعنى الكلمه. فجا قال لي، جا كيستلطف، كيهضر بواحد الطريقة زعما كيقرب بشوية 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 وكيهضر: الدنيا حنا تلاقينا وكذا وكذا. فوقف، بان لي هذاك اللي من هنا شاد كاميرا، واحد اخر من هنا شاد تا هو التليفون ديالو كيصوروا فينا، واحد هنا شاد التليفون والاخر هنا شاد التليفون وثلاثة اللور. وهو قرب عندي ويدير ليا باق بصليه. بغيت درتها، كيبان ليا دري صغير مسكين تخلع كيغوت ماما. درتها، بانت ليا مرا حامله كتشوف مشوكي في هذاك المنظر. درتها، بانت ليا واحد دافع poussette باغي هربان بحال كاين شي مشكل. ما درت حتى réaction، بقيت كنشوف ونقول لي صافي، زعما نتوما ستة الناس جايين وكذا وكاميرا وسابقني بنهار، انت عندك ال show غدا وسابقني بنهار موجد ليا وكتسناني وانا ما عارفكش اصلا واش كاين باش دير هاد اللعيبة هادي. صافي زعما هادشي اللي كاين، زعما واش هاد الصريه اللي شيطاننا في هادشي؟ ما كايناش شي حاجة زعما ما احسن شي حاجة اللي تكون كتستحق هاد العناء اللي درتي كامل. بقيت كنشوف، ما درت حتى شي réaction. كما قلت لهم بقيت كنشوف بحال ما هكاك، قلت هادو غنوليو في ديك القصة، غتكون ردة فعل، غنوليو في ديك القصة ديال جوج روابا مضاربين، حنا مستدعينا الناس مكبرين بينا، حنا كنبريزونطيو واحد الفن، غنوليو في شد لي نقطع لك. والرجال ما تيضاربوش في لوطيل، او الرجال ما كيكون ستة كيضاربوا مع واحد مريض طالع عليه السخانه غادي مسكين يدق كبره. الرجال ما تيضاربش معاك في اوطيل قدام ناس كبار وعيالات ودراري صغار، ما كي inciter وش على violence اصاحبي. هادو الرجال. انت جاي جيب معاك خمسة باش تضارب مع واحد وانا ما فراسيش انت كاع واش كاين. ها فقلت لك غنديكلاري بك، وملي قلت لك غنديكلاري بك قلتي لي يدك فين انت والقانون. بهاد الكلمة هادي قلتي لي انا ما بقيتش محسوب عليكم هنا نتوما المغاربه. فقلت لك مرحبا، ما كاينش مشكل، انا غنديكلاري. وجيتي من بعد صيفطتي لي واحد حق نتسامحوا، تجي تعدى عليا، تصليني، تصور فيديو. récapitulatif هو انت في النوايا ديالك كنتي كتقول هذا راه ما غنوقف غندير ليه هكا، غادي تكون réaction من طرفه هو. ان شاء الله جيتي معاك الحميه، انا كنت بوحدي، الدراري صحابي كانوا تياكلوا و heureusement الحمد لله ملي ما كانوش، ومشات الامور بهذه الطريقة هذه. انا ما بقيتش قدوة ديال المشاكل، انا قدوة ديال الانسان النزيه، ما عندي ما ندير بمشاكل. انا قدوة ديال الانسان اللي كبير مولا وليدات. دابا باش نريكابيتوليو كلشي، جيتي وجبتي معاك خمسة البياضق، انت هو البيضق السادس، ضاربتي مع واحد، ماشي ضاربتي، ضربتي واحد مريض غادي باش يدق كبره يهبط بها الحرارة اللي فيه، السخانه اللي فيه. ما جيتيش لراسك، عارف اش كتعني هاد اللعيبة هادي. شنو غادي نقول، انا ماشي داك المستوى ديال غنوض الاطر كاملين اللي معيطين ليا والناس كاملين الزوينين اللي ساهرين والناس اللي كيتسناوني في ال festival. غنوض نخسر هادشي كامل باش ندير لك خاطرك، انت ميخي ماشي راجل، نضارب انا وياك. فخلي الامور القانونية غاديه، وحنا déclarينا لسبب اخر، باش هذيك الكاميرا نهار تبغي تحط هذاك الفيديو soi-disant اللي مورق، غيكونوا عندنا حنا فيديو ديال انكم نتوما ستة الناس غاديين باش تضاربوا مع واحد وجاي عندي من اللور. ماشي راجل، ما جيتيش تافاس، تفو على رجولتك. حاجة وحده اللي ما تفهماتش ليا هي دوك جوج اللي كيصوروا، هادوك اللي جبتيهم معاك، نقدروا نفهموها، نقولوا خفتي على راسك، قلتي يقدر يتفاقم الوضع وكذا الى اخره، ماشي مشكل، مزيان. ولكن هذاك اللي جاي ولا دوك جوج اللي كيصوروا، واش واحد من هنا وواحد من هنا؟ واش كدير المونتاج ولا شنو؟ ما فهمتش هاد اللعيبة هادي، ما فهمتش. واش زعما قلتي زعما غنهدوا بهذا الفيديو هذا، من بعد غتهددني فيديو ديال ستة مضاربين مع واحد؟ ها انت راه zéro تكاكيع. والزنقه دوزناها وكنعرفوا شكون اللي كيتضارب وشكون اللي ما كيتضاربش. وهاد المرض هذا ديال تصور بنادم راكم عارفين فيه من كاين. والصلاة على الحبيب. خلي دابا الامور القانونية تاخذ المجرى ديالها. Peace and love. كراطاطا سيلاتي vraiment باش عايش. من البارح اليوم شربت بلاطو، اول بلاطو الثاني بديت فيه دابا. وعلى بونش كنا غن annulerيو ال show لظروف صحيه، والناس اللي جاو les balances راه شافوا كنت فوعكه صحيه، ما قدرناش. Mais منين طرا هاد الفيلم هذا قلت لا، هاد ال show هذا اللي بنادم باغي يعكسو ليا، بنادم مبيضق وباغي يحرمني من انني نتلاقى مع الناس اللي كنبغيهم وكيبغيوني، فغنمشي ليه تحت اي ظرف كان. وتعيش الرجوله. وشكرا بزاف على الناس ديال العرايش، كان رد الفعل ديالكم وكان التفاعل ديالكم top، ما عندي ما نقول. ونتمنى ان شاء الله نزوركم في مرة اخرى في ظروف اخرين احسن من هادو. وتحياتي، peace and love. فاميلا، كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. حنا دابا يلاه خرجنا من عند la gendarmerie، درنا المحضر ديالنا. المهم procédure القانونية راه غادا مزيان. بالنسبة للفيلم كيفاش طرا، انا نبدا لكم من الاول. وصلنا مع 5 العشية لمدينة العريش، وشكرا بزاف للجمهور ديال العريش والناس ديال العريش كاملين على الترحيب ديالهم. ما عليناش، مشينا درنا les balances، après مشينا l'hôtel باش ناكلو، ندوشو الى اخره، ونستعدو ان شاء الله لل show. فاذا بينا كناكلو، انا جاي déjà مريض، البارح كاينه شوية سخانه وداك الشيء، يمكن البرد ديال ال climatiseur وداك الشيء، كنت شوية مريض. فاستدعيت السيد اللي خدام تما في ال restaurant، قال لي راه نصيفطوك عند الممرضة تدق لك شي برا باش تهبط لك الحرارة ديالك باش تكون مزيان في ال show ديالك الى اخره. لحد الان كلشي مزيان. كنا جالسين كناكلو، فاذا بيا نضت انا وال serveur باش يوريني الممرضة فين كاينه ونمشي عندها. عقلوا معايا الاحداث مزيان باش نمشيو بالتسلسل باش يكون كلشي واضح. خليت الدراري صحابي حموده وحمزة المصور، كريم لوكيلي ووليد كيقصيو في ال restaurant، وانا مشيت انا وسميتو ال serveur ولا السيد اللي كان كي سميتو يجيب لينا داكشي اللي بغينا الى اخره.